السلام عليكم، اش اخباركم؟ نتمنى تكونوا بخير وعلى خير. نتوما كتشاهدوا هاد la vidéo. مرحبا بكم في قناتي وقناتكم افكار بسيطة مع مريومه. نبداو بالصلاة على النبي. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد وعلى اله وصحبه اجمعين. سعد المجرد تيشكر دنيا باطمة على وقفتها معاه في الازمة ديالو، حيت اجلات الاغنية ديالها. تيقول هذه هي الصداقة الحقيقية ونعم الصداقة، حيت وقفات معايا في المحنة ديالي. وتيهنيها تيهنيها على الاغنية الجديدة ديالها زيديني. نتمنى يعجبكم الفيديو، ما تنساونيش بالتعاليق الزوينة ديالكم ب les likes والاشتراك باش يوصلكم كل ما هو جديد. والسلام عليكم ورحمة الله.